لا شيلي رب مليون. طبعا والله العظيم احنا الثلاثة لازم ننطرد من الطيارة حالا. ركبونا بجنب هذا العظيم، ركبونا بجنب هذا. طبعا الطيارة فاضية. هنا في لو 1 2 3 4 5 بس قالوا بنطيرها عشان عبد الله وعشان. العظيم بعد الرايقة اللي هنا. جدباي يا اهل المدينة. جدباي. والله العظيم اني راكب الاثنين. انا خلاص ما قلت شيء. والله كانهم يركبون اول مرة طيارة. طبعا احنا الحين انا عبد الله. هذا البحر هذا حقه. يقولون جدة حقك هذا البحر حقك. اوكي خلاص. والله يا عيال يا جاء معنا جاء في الكابتن وجو النوم يا قريش. اي نوم احنا ما ننام. اكيد بالله يركبوا له المقطع. اي مقطع. ما في احد. رجال روح. كمان مريض. شوكولاتة جنون. هلا بالعيال. اصبر في موضوع عشاء بيعشيني دقيقة. انت بتعشيني ابو قحط. بيض الله وجهك. والله احتزم طال عمرك. اصبر عليك. شوف احنا اول ما نرجع نتجمع بشقة قبل شيء كان جالس زي كذا يعني قوموا اطلعوا برا يا عبد الله عبد الرحمن نبي ننام. ما احنا طالعين حبيبي نبي ننام القلب. ايش تبغى تسوي؟ قد صح؟ الله كفو على الحرام منك. كفو. اسمع ترى ما عندنا شامبو ها؟ بالشقة نبي ناخذ الشامبو اللي عندك. بدينا نشغل شحال. تبي تعطينا شامبو وانت ولا شلون؟ في زيت. زيت يجلس. خلي بنزل تحت تاخذ. نعم. السلام عليكم اخوي. السلام. افتح الباب لو سمحت. تبي شامبو؟ السلام عليكم. كيف حالك اخوي؟ اخوي عندكم شامبو؟ الله يعطيك العافيه. الله يعطيك العافيه. وين الشامبو؟ والله شكل نوم يا بي. ما في نوم. يا رجال ما في شيء. برا العالم نومه. فيك نوم ما فينا نوم. شو الصوت؟ طفشان. اعطوني وش اللي يعجبكم اليوم في المهرجان. مهرجان سلام في حسابي في الانستغرام. يعني اعطوني وش اللي يعجبكم. وش السلبيات وش الايجابيات. وان شاء الله ما ننسى باذن الله. الواحد يدخل ياخذ له شاور ويطلع كيف كذا
وش المقلب اللي تبغاه؟ اغلي له مويه حاره واصبها على راسه، ولا لا ما يصير، ولا اجيب غاز واصب عليه واجيب ولاعه واشبه، اجيب حطب من اهل المدينه وتدفى، ولا لازم خلاص ما نسوي شيء. والله ودي اسوي فيه مقلب بس ايش، اني كسلان وماني فاضيكم وفيني نوم، يعني تعرفون التعبان ومو تعبان، متكسر ومو متكسر، هذه حالتي. يعني الواحد في المدينة ويعني يوم جمعة كذا يعني ودي الواحد يسوي مقالب. المهم تصبحون على خير. بكرة ونانا اوكي. الصباح عندنا طيارة، نبي نرجع للرياض الساعة 7 وانا النوم ثقالي، مسوي خوي الحين، يا اخي انا انام شوي بس. في شيء في نوم، ايش تبي انت؟ اضربك لما سويت فيك مقلب، انا طالع فيك بكل حنية كذا، شوف انت نايم، ما طالع بنفسي زي كذا مش فيني صاحي. الواحد ما يمديه يغمض عيونه. عبد الله قم الطيارة، طيب خلنا ننام شوي بس شوي. شوف انا معصب، تخليني اعصب عليك. عصب طيب اوكي. معصب ولا بتتحمل؟ ضحك. السلام عليكم، والله العظيم اول ما ركبت الطيارة حديدة صق على راسي من هنا، حتى الصوت تغير. والله والله العظيم ركبونا بجنب هذا، انا مسكين والله رايح فيه. تعرفون هذا اللي يسوي كذا. كانت الطيارة فاضية، ماخذ 3 كراسي بجنب بعض من السداد، والله العظيم شيء والله يعني كذا. يعني نوم يا حبيبي. في واحد قاعد يقول عبد الله انت نمت في الطيارة، انا نمت؟ لا ما نمت. ليش تكذب علي؟ انا ما انام ابدا. كان نايم. والله شوف انا معكم ما ادري اذا كان نايم صراحة يعني. اول كان نايم. والله صحي من النوم عشان راح اجيبكم، نحن من الغبنة. يلا مشينا. ارفو علومكم يا ربع، شلونكم؟ والله المهرجان والله كان زي وجه ابو قحط. يلا يا شباب نروح المترو. المترو يا شباب. وين المترو يا بابا؟ ابو قحط الحمد لله على السلامة. الله يسلمك، والله توني جاي من باريس لكن يحلف المشكلة يا عيال. يحلف المشكلة، يحلف يقول والله. وش تقول؟ ايش فيك؟ تبي تطول الرحلة؟ اما بروح لندن. طيب امشي اركب الكامري تعال. وش برد عندكم؟ يا ولد تساقط الثلوج الان. ساقط الثلوج طالع شمس يا سلام. هذا ما يعرف. ابوك حطني. اي حيوان يذكرك بولد خالك؟ ذكرني بس. يلا يا عيال انا بروح من البيت مشي. لا عمي 50. اي حطني يا عمي 50. ليش عبد الرحمن ما دخل؟ والله انا كانت دابه. شوف اخوك ما تكلم عليه، اخوك يروح انت ما تروح. يلا نشوف كيف. يلا عشان عبد الرحمن يلا.
اشوفك قلت لك الغالي. والله رحتوا. ايوه قاعد والله. انا الحين اروح المدينه اجي على قص ثلج. ايش قاعد تقول؟ يا الربع على حسابي ترى. كذاب والله من على حسابي قسم بالله والله عشان ما في. طبعا الواحد وين يروح اول ما يرجع البيت؟ على طول يلحق على صلاه الجمعه يا حبيبي. اي ثوب البسته وش المسجد ما ينفع.